في الفيديو السابق أدركنا من خلال عشرات الآيات القرآنية أن الأرض بأكملها ممتدة، وأن السماء وما فوقها من سماوات مستوية وممتدة فوق الأرض بأكملها. واليوم سنرى مجموعة ثانية من الآيات التي مرة أخرى تثبت أن السماء الدنيا هي سقف للأرض بأكملها، وبأن أقطار السماوات والأرض محيطة بما يسمى الأراضين، وأن ما بعد الأقطار ما هي إلا بداية جديدة للسماوات والأرض. بالإضافة إلى ذلك سأسلط الضوء على إحدى الظواهر الفلكية التي تدعم معلومات الفيديو وتنسف نموذج الأرض المقببة الذي وضع ملكوت السماوات والأرض في بنية محدودة لا تليق بجلال من قال في كتابه وسع كرسيه السماوات والأرض. لا بل وبسبب ذلك النموذج المحدود أهملت آيات فلكية عديدة، مثل آيات نقصان الأرض وتوسع السماء والساعة وغيرها من الآيات. والآن دعونا نرى الآيات التي قد تكون من أكثر الآيات التي مرت عليك في الآونة الأخيرة، وهي الآيات التالية الموجودة في سورة الرحمن المميزة عن غيرها من السور، إذ أن معظمها وبخلاف جميع سور القرآن لا توجه الخطاب إلى جماعات إنسية مكذبة فحسب، بل وإلى حلفائها الكفرة من الجن. ولذا كررت السورة عبارة أو آية فبأي آلاء ربكما تكذبان أكثر من 35 مرة. يقول تعالى: يا معشر الجن والإنس. وسنفهم في الفيديو المقبل لماذا تخاطب هذه الآية على وجه التحديد الجن قبل الإنس. وطبعا عبارة يا معشر الجن والإنس تدل على التحالف ذو الغاية المشتركة. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. وقبل الانتقال إلى النقطتين الرئيسيتين دعونا نتمعن في بعض نقاط الآيات. أولا، ولمن لم يسمع بالمعلومة التالية: ماذا تعني كلمة أقطار في اللغة وفي القرآن؟ كلمة أقطار في اللغة تعني الجوانب، وفعلا في سورة الأحزاب نقرأ ولو دخلت عليهم من أقطارها أي من جوانبها. كذلك كلمة قطر تشير إلى قطر الدائرة، وقد تكون أقطار السماوات والأرض على الأرجح دائرية. وأما لماذا لم تتطرق هذه الآية أو غيرها إلى النفوذ من السماء بحد ذاتها؟ الجواب هو أن السماء بحسب القرآن وبحسب الوقائع والحقائق غير قابلة للخرق كما رأينا في فيديو سابق. And both America and the Russians started firing nuclear missiles straight up. If you look at the footage of these explosions, they explode outwards in a ring, which means it's exploding against something because it can't rise with the heat, so it's exploding against something and exploding outwards. ولا يمكن الدخول في السماء إلا من خلال أحد أبوابها. السؤال التالي: بالإضافة إلى كونها حدود أفقية، ما هي الأقطار؟ أو بعبارة أخرى، ما الفرق بين الأقطار والأطراف؟ دعونا نعود إلى هذه الآية. إلى ماذا تشير كلمة دخلت في الآية؟ تشير هذه الكلمة أن الأقطار هي حدود إن صح التعبير مرتبطة ببنية ما، بحيث يوصف من اجتاز الأقطار بالداخل أو الخارج منها. وفي هذه الآية إشارة إلى البيوت أو المدينة. ونفس المعنى ينطبق على أقطار السماوات والأرض، فالخروج من أقطار السماوات والأرض هو خروج أفقي من بنية ما، ولا علاقة للأقطار بالأطراف التي سنتطرق لها في فيديو آخر. الآن، هل هي
أي الأقطار. هل هي جبال قاف؟ الله أعلم. وبالمناسبة عندما نقول جبال قاف فهذا لا يعني بأن تلك الجبال هي عمد السماء الغير مرئية. ثم كيف ندعي أنها عمد وسيراها من سينفذ منها؟ فالسماء إما أنها من غير عمد أو أن العمد غير مرئية. هذه أقطار الأرض. وأما ما هي أقطار السماوات الفعلية، وأوحى في كل سماء أمرها، فالسماوات مختلفة ولا يعلم بنيتها وما فيها إلا الله، إلا أنه من المحتمل أن تكون أقطار السماء الأولى هي حدود لما يدور في الأفلاك من نجوم وشموس وإلى ما هنالك. الآن أين توجد الأقطار؟ هل كما يظن مؤيدي الأرض المقببة أن الأقطار تقع عند أطراف كل سماء؟ الجواب بحسب القرآن وكما سنرى بعد قليل طبعا لا. طيب وماذا عن كتب التراث؟ الجواب هناك أقوال مختلفة ومتناقضة. ففي حين أن هناك مرويات لابن عباس قيل أنه قال بجبال قاف وأعني القبب، هناك أقوال أخرى منسوبة إلى ابن عباس تناقضها، إلا أن بعضها منسجمة إلى حد ما مع القرآن. ففي الفيديو السابق كنت قد أشرت بأن الأقطار بحسب القرآن محيطة بالأراضين، أو بعبارة قرآنية أدق محيطة بالقطع المتجاورات. وهذا ما وجدته من عدة أيام من أقوال منسوبة إلى ابن عباس رضي الله عنه. مفادها ما يلي: الأقطار هي جبال قاف المحيطة بجميع الأراضين المنبسطة المجاورة لبعضها البعض. ثانيا، الأقطار أي جبال قاف بحسب النصوص ليست متصلة بالسماء. ثالثا، السماء سماء الدنيا هي سقف لجميع الأراضي والأبحر التي تفصل الأراضي عن بعضها. وطبعا أنا لا أدعي ولن أدعي في عمري بأن هذه النصوص أو غيرها في كتب التراث نصوص صحيحة 100%، ولكن نقطتي هي بما أن كتب التراث مليئة بالتناقضات، لا بل وهناك مرويات مفادها أن الأرض يحملها حوت وثور ولا أدري ماذا. في هذه الحالة ومن أجل معرفة من الأقرب إلى الصواب أضع الهوى والطائفة والطائفية والصنمية جانبا وأجعل كتاب الله هو الحكم. قال تعالى: أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. ونعم، بحسب القرآن الكريم الأقطار محيطة بالقطع المتجاورات والأبحر وإلى ما هنالك. وأما ما بعد الأقطار فهي بداية جديدة للسماوات والأرض ولا يعلم مداها إلا الله. هل سأل أحد منا نفسه لماذا ربطت الآية الخروج أو النفوذ من أقطار الأرض بالخروج من أقطار جميع السماوات؟ فلو أن الأرض التي نعيش فيها معزولة عن غيرها من الأراضين بقبة، فلماذا لم تقل الآية: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماء والأرض فانفذوا؟ لماذا ربطت الآية الخروج من أقطار الأرض بالخروج من أقطار السماوات السبع؟ فبحسب نموذج القبب لا يمكن النفوذ إلا إلى أول السماء الثانية، وبعدها سيرسل شواظ من نار ونحاس وستبوء باقي المهمة بالفشل. إلا أن الآية واضحة وهي تتكلم عن النفوذ من أقطار السماوات السبع وليس سماء واحدة. إذن لماذا ربطت الآية الخروج من أقطار الأرض بالخروج من أقطار السماوات؟ الجواب وببساطة ومن دون لي أعناق الآيات من أجل أن تنسجم مع الإسرائيليات أو نصوص نعشقها في كتب التراث أو علومنا الناقصة، الجواب وببساطة بما أن السماء الدنيا
وما فوقها من سماوات ممتدة فوق الأرض بأكملها، فهذا يعني أن الخروج من أقطار الأرض هو خروج من أقطار السماوات جميعها. وهنا قد يقول قائل: لم يقل الله من أقطار السماوات والأراضين. ونسأل السائل: وهل ذكرت كلمة الأراضين أو الأراضون ولو لمرة واحدة في القرآن؟ والآن دعونا ننتقل إلى ظاهرة فلكية تنسف مرة أخرى نموذج الأرض المقببة. فما هو حجم الأرض المقببة؟ فمثلا عموم أصحاب قنوات الأرض المسطحة والمقببة يجمعون بأن هناك شمس واحدة وشموس أخرى أو أطباق عاكسة في الأراضي الأخرى، وهذا يعني أن حجم ما يسمى بالأراضين محدود جدا، إذ أن الشمس تأخذ 24 ساعة فقط لتدور حول الأراضين. حقا أهذا هو ملكوت السماوات والأرض؟ هل سألت نفسك أين تذهب المذنبات التي تظهر ولا تعود إلا بعد عشرات ومئات السنين؟ ألم ترى أنت أو أقرباؤك عام 86 مذنب هالي الذي يزور أرضنا كل 75 عاما؟ لا، بل وهناك مذنبات تظهر ولا تعود إلا بعد مئات السنين، وهذا إن دل على شيء دل على سعة السماوات التي تعرج فيها تلك المذنبات، وإلا لو أن الأرض مقببة لما اختفت تلك المذنبات عن أعيننا. يقول تعالى: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر. لماذا ننظر؟ لندرك عظمة الله من خلال خلقه وملكوته العظيم، وليس العكس. ولننظر الآن إلى هذه الآية. ماذا تقول لك هذه الآية عن كون ما بعد الأقطار؟ نعم، كون ما بعد الأقطار. وإلا لماذا تريد سلطتي الجن والإنس النفوذ من الأقطار؟ تدل هذه الآية على أن سماء وأرض ما بعد الأقطار مختلفة إلى حد ما عن السماء التي تحيط بها الأقطار. فنحن المؤمنون بالأرض المسطحة بتنا ندرك بأنه لا وجود لنجوم غازية نارية فوق الأراضين. وكنا قد رأينا في فيديو سابق أن النجوم هي أجسام كهرومغناطيسية، ورجومها عبارة عن موجات كهرومغناطيسية متفاوتة الطاقة، أقواها تلك التي تخترق السماء أي الشهب لتقضي على سارقي المعلومات، لذا سمي الشهاب بالثاقب. إذن لا وجود لأجرام نارية ورجوم نارية فوق أو تحت السماء التي تقع ضمن الأقطار، ولكن ما إن تجاوزت الأقطار تصبح المسألة مختلفة. فبعد الدخول في سماوات ما بعد الأقطار تصبح القذائف السماوية نارية وليست كهرومغناطيسية. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس. وكلا، بخلاف ما كنا نظن، ليس المقصود بأن أصل الشواظ من نار ونحاس، بل إن طبيعته الخلقية الحالية من نار ونحاس. فهناك فرق بين مثلا خلق الجان من مارج من نار وبين شواظ من نار ونحاس، وليس شواظ مخلوق من نار ونحاس. لا، بل كلمة شواظ وحدها كافية لتثبت الطبيعة الخلقية للشواظ. فكلمة شواظ تعني شواظ اللهب من النار. وربما لو لم يكن الشواظ مكون من عنصري النار والنحاس لقال تعالى شواظ فقط، إذ أن كلمة شواظ تفسر نفسها. ولكن ربما أراد المولى إخبارنا بأن هذه القذيفة النارية مكونة أيضا
من النحاس وليس النار فقط. والسؤال مرة ثانية: لماذا تستميت سلطتي الجن والإنس النفوذ من أقطار السماوات والأرض؟ ماذا علم الجن؟ ربما من خلال علومهم المتطورة أو من خلال رسل الجن. ماذا علموا عن الكون الموجود خارج الأقطار؟ ما هي حقا؟ وأين هي المقاليد؟ مقاليد السماوات والأرض؟ وما هي حقيقة خزائن السماوات والأرض؟ ولا يهمني كيف فهم المفسر القديم أو العصري تلك الكلمات أو غيرها، فلا يعنيني من فهم بأن الأرض يحملها حوت أو ثور وألصقها بالنبي، أو أنها ذرة تسبح في فضاء. فلن تجد لآيات فلكية كثيرة أمكنة إلا في ملكوت واسع وممتد، وسنتكلم عن تلك الآيات الفلكية في فيديو قادم إن شاء الله. ومنها الساعة الجارية في السماوات، ونقصان أطراف الأرض، وتوسع السماء. ونعم، السماء التي تقع داخل الأقطار في المرحلة الحالية لا تتأثر بتوسع أطراف السماء، وفقط عند وقوع الواقعة تنشق السماء وتحدث ما بعدها من أهوال. وأما الفيديو المقبل فسيحدد مكان أرض الجن من خلال القرآن، وأحداث كانت قد هزت العالم لها صلة مباشرة بالجن وأرض الجن. والفيديو الذي يليه إن شاء الله سأتكلم فيه عن يأجوج ومأجوج. وكلا الطبيعة للشريعة ضدها، ولقل ما يتجمع الضدان. وإذا طلبت تبايعا مستسلما فاطلب شواظ النار في الغدران. علم الفلاسفة الهواة طبيعة ومعاد أرواح بلا أبدان. لولا الطبيعة عندهم وفعالها لم يمش فوق الأرض من حيوان. والبحر عنصر كل ماء عندهم، والشمس أول عنصر النيران. والغيث أبخرة تصاعد كلما دامت بهطل الوابل الهتان. والرعد عند الفيلسوف بزعمه صوت اصطكاك السحب في الأعنان. والبرق عندهم شواظ خارج بين السحاب يضيء في الأحيان. كذب أرسطاليسهم في قوله هذا وأشرف أيما هذيان. الغيث يفرغ في السحاب من السماء ويكيله ميكان بالميزان. لا قطرة إلا وينزل نحوها ملك إلى الآكام والفيضان. والرعد صيحة مالك وهو اسمه يزجي السحاب كسائق الأضعان. والبرق شور النار يزجرها به زجر الهداة العيش بالقضبان. أفكان يعلم ذا أرسطاليسهم تدبير من فردت به الجهتان. أم غاب تحت الأرض أم صعد السماء فرأى بها الملكوت رأي عيان. أم كان دبر ليلها ونهارها أم كان يعلم كيف يختلفان. أم سار بطليموس بين نجومها حتى رأى السيار والمتواني. أم كان أطلع شمسها وهلالها أم هل تبصر كيف يعتقبان. أم كان أرسل ريحها وسحابها بالغيث يهمل أيما هملان. بل كان ذلك حكمة الله الذي بقضائه متصرف الأزمان. لا تستمع قول الضوارب بالحصى والزاجرين الطير بالطيران. فالفرقتان كذوبتان على القضاء وبعلم غيب الله جاهلتان. كذب المهندس والمنجم مثله فهما لعلم الله مدعيان. الأرض عند كليهما كروية وهما بهذا القول مقترنان. والأرض عند أولي النهى لسطيحة بدليل صدق واضح القرآن. والله صيرها فراشا للورى وبنى السماء بأحسن البنيان.
والله أخبر أنها مسطوحة وأبان ذلك أيما تبيان. أحاط بالأرض المحيطة علمهم أم بالجبال الشمخ الأكنان؟ أم يخبرون بطولها وبعرضها أم هل هما في القدر مستويان؟ أم فجروا أنهارها وعيونها ماء به يروى رب العطشان؟ أم أخرجوا أثمارها ونباتها والنخل ذات الطلع والقنوان؟ أم هل لهم علم بعد ثمارها أم باختلاف الطعم والألوان؟